عسلامة عسلامة الناس الكل، ان شاء الله يا ربي تكونوا بألف خير وانتم تفرجوا فيا اليوم. اليوم نهار spécial بالنسبة ليا، عيد ميلاد راجلي، وهذا اول عيد ميلاد ليه بعد العرس. حبيت نعمله surprise في الدار. قمت الصباح افطرت وبعديك خرجت باش نمشي نقضي الحاجات اللي نستحقهم واللي ناقصيني اليوم للسهرية. وتوا كملت قضيتي الكل، خذيت الحاجات اللي ناقصيني الكل و direct باش نتعدى للكوجينة. الجاتو باش نعمل احويجة سهلة، charlotte framboise. اول حاجة بديت بها باش ناخذ ال crème chantilly باش نزيدها شوية حليب ونركضهم بالباهي بالباهي. وتويكا باش نزيدها الماسكاربون ونزيد عليه 3 مغارف سكر كبار، وكيف كيف نبقى نركز فيها بالكدا حتى كشلين تطلع معانا الكريمة متاعنا. وهكا الكريمة متاعي تكون حضرت. وتويكا باش نتعداو للمونتاج اللي هي اهم حاجة في الجاتو متاعنا. خذيت ال biscuit langue de chat اللي نستعملوه في التيراميسو، وباش ناخذ الحليب بارد ونبدا نغطس بالكعبة بالكعبة، وباش نعمل بها ال cercle متاع الجاتو متاعنا. وهكايا كملنا الداير متاع الجاتو الكل. وتويكا باش نبداو نعملو في المونتاج الداخلاني. باش نعمل طبقه biscuit langue de chat وطبقه من الكريم متاعنا حضر. ما بقى لي كان دخلو لل congélateur au moins 5 سوايع باش يشد روحو مليح. لهنا تعديت باش نعمل حاجة خفيفة للعشاء. الحقيقة ما كفانيش برشا وقت باش نعمل برشا حاجات، juste هكا باش نعمل حاجة خفيفة واكاهو. النهار حسيته اتعدى فيسع فيسع وما حسيتش بيه. ولهنا direct باش نتعدى لل décoration اللي باش نعملها. اخترت ال thème باش يكون في الروج. هذوما الفازات اللي خذيتهم اللي باش نزين بيهم الطاولة. وهذه الجاتو نتاعي حضرت توا، خرجتها من ال congélateur. الحقيقة ال résultat جات واو واو على الاخر، تفتق. وهكا الطاولة متاعي تكون حضرت. اعطيوني رايكم في ال décoration. الحقيقة انا عجبتني على الاخر، طلعت décoration تفتق، حتى راجلي فرح بها على الاخر ال surprise. 3 2 1. وهكا نكون وصلت بيكم لاخر الفيديو متاعي، مبقى لي كان نقولكم بسلامه.